السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المستمعين. النهاردة معادنا وقصة رعب جديدة. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها، ولو مش مشتركين ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا زر الجرس. ويلا بينا بقى بسرعة نبدأ حكايتنا النهاردة. صوت الطبل اللي جاي من أوضة جدي ما بيقفش من وقت موت جدي. جدي مات امبارح واتدفن خلاص، بس من وقتها وبالتحديد في الفجر بدأت أسمع صوت طبل غريب شغال بشكل متواصل جاي من أوضة جدي. الصوت قوي لدرجة إن الكل سمعه، حتى الجيران بدأوا يشتكوا من الصوت. وبرغم دخول الأوضة أكتر من مرة ومفيش حاجة نهائي في الأوضة، إلا إن الصوت مستمر ومش فاهم ولا عارف الصوت ده جاي منين. صوت الطبل غريب لدرجة مرعبة. الصوت خارج منه شيء مخيف، شيء يقبض القلب. حاسس بإن قلبي مقبوض من وقت سماعي للصوت ده. انا حاليا قاعد في اوضتي وقافل الباب. والدي بيتصل بيا عاوزني ارجع البيت وانا مش عاوز، ده غير لما اعرف في ايه اللي بيحصل بالظبط هنا. انا شخص فضولي شوية، بحب اعرف كل حاجة بتفاصيلها المملة، حتى لو كان الشيء ده تافه ملوش اي 30 لازمة. صوت الطبل لسه مستمر والصوت عالي جدا، بس في شيء بدأت اسمعه غير صوت الطبل. انا سامع صوت فتحة الباب. خرجت من اوضتي عشان اتأكد من مصدر الصوت، بس لاحظت ان باب اوضة جدي مفتوح. مستغرب لان باب الاوضة دي انا قافله بايدي والمفتاح في جيبي. خدت نفس عميق وبدأت اتحرك ناحية الاوضة. الاوضة فاضية تماما، بس في شيء ملفت للانتباه. السرير باين عليه ان كان في حد نايم عليه. ملاية السرير متكرمشة، وانا مروق الاوضة ومتأكد ان السرير ما كانش كده نهائي. قربت من السرير وبدأت ألمسه عشان أحس بسخونية عليه. فعلا في حد كان نايم عليه دلوقتي. الخوف بدأ يزيد جوايا ويسيطر على عقلي وتفكيري. بحاول بكل الطرق ان اطمن قلبي ان كل ده مجرد صدف ومفيش شيء مرعب بيحصل. بس للأسف انا شايف قدامي ناحية الركن الموجود في الأوضة البعيد طيف لونه أبيض. طيف خفيف بيطير وبيلمس الجدران وبيتحرك. ما كانش ده المقلق، لان في اللحظة دي حسيت بان ده روح جدي بتطوف في المكان. المرعب اني شايف لمعان عين في الدولاب. الدولاب مفتوح وفي حد واقف جوه. انا مش قادرة اشوف او احدد مين ده، بس انا شايف عين حد. بس دي مش عيون بني ادم طبيعية، لا لا لا، ده عيون واسعة جدا، واسعة لدرجة مرعبة. واقف في مكانه ومتسمر، مش عارف حتى ابلع ريق. بحاول استوعب ايه اللي انا شايفه ده حقيقي ولا انا بتخيل؟ لا لا، ده حقيقي فعلا. صوت الطبل لسه مستمر، بس اول مرة اعرف ان الصوت جاي من الدولاب. مش عارف انا عملت كده ازاي، بس انا اتحركت وقربت من الدولاب وفتحته. فتحته بقوة وبدأت امد ايدي جوه الدولاب، بحاول امسك اي شيء موجود جوه. لمعان العين بتبعد كأن الدولاب نفق طويل. العين بتبعد واختفت تماما، مبقتش شايف حاجة. انا حتى مش شايف شيء ورايا، انا محبوس جوه الدولاب. بس ده مش دولاب، ده نفق. بدأت اتحرك خطوات كتير بحاول اوصل لنهاية الشيء ده، بس مفيش نهاية. وصوت الطبل بيزيد وبقى عالي قوي، لحد ما حسيت فجأة بان الصوت جاي من قدامي. انا بدأت ألمح نار ولعة قدامي على الارض، وفي ناس حواليها بيلفوا وبيسقفوا بشكل غريب. رقصهم وحركاتهم الغريبة مرعبة، مرعبة بمعنى الكلمة. بيضربوا نفسهم بقوة في الأرض وبيجرحوا أجسامهم بمخالبهم الطويلة. راسمين على وشوشهم رسومات ورموز غريبة باللون الأحمر. شكلهم مرعب جدا، مش طبيعي. مش لابسين حاجة من فوق ولابسين من تحت قماش. بينطوا على طراطيف صوابعهم. رجليهم شكلها بيوحي انهم مش طبيعي نهائي. بس انا شايف وسطهم شخص انا متأكد اني شفته قبل كده. بدأت اقرب اكتر منهم. هما تقريبا مش واخدين بالهم مني، لاني واقف في مسافة 4 متر منهم، وهم مش ملاحظين وجودي ومستمرين على الوضع اللي هم عليه. لما قربت بدأت ادقق في ملامح الشخص اللي بقول عليه. ده جدي، ايوه ده جدي، بس شكله غريب زيهم، بنفس تفاصيلهم وعيونهم. عيونهم بيضة تماما،
ما فيهاش النن الاسود وكأنهم عمي مش شايفين حاجة. شامم ريحة وحشة قوي، الريحة خارجة من النار. لما ركزت في النار لاحظت ان في شخص بيتحرك فيها وبيتقلب. الشخص ده لسه حي، بني ادم طبيعي، بس جسمه بيتحرك. نظراته ليا كأنه بيقول لي الحقني، وانا واقف مش عارف اعمل حاجة، مش عارف حتى اتحرك من مكاني. فجأة صرخت صرخة قوية. في اللحظة دي الكل وقف على الرأس وبدأوا يتهمسوا ويتكلموا بلغة غريبة مش فاهم منها حاجة. في اللحظة دي حسيت بإني مشلول، مش قادر أتحرك، في شيء مكتفني أنا مش حاسس بيه. الكل بدأ يقرب مني وبدأوا يغرزوا مخالبهم في بطني، وأنا مش عارف أعمل حاجة، حاسس بألم شديد أوي في بطني. فجأة بفتح عيني لقيت نفسي واقع في نص أوضة جدي، بس في دم على ايدي وهدومي، في جرح عميق في بطني، والدولاب مفتوح ولمعان العين موجود. بس ما كانتش لوحدها، لا لا، العيون بتزيد وصوت الطبل قريب جدا مني. شامم ريحة شياط، شايف نار جاية من الصالون. النار بتزيد في الشقة وانا واقع في نص الارض مش عارف اعمل اي حاجة من الوجع اللي حاسس بيه. بدأت أزحف على بطني لحد باب الشقة وقدرت أخرج. أنا شايفهم واقفين في نص الشقة وبيعملوا نفس الحركات المريبة. النار في كل مكان بتزيد. مش فاكر حاجة من بعدها، بس اللي عرفته إن الجيران لحقوني على باب الشقة قبل النار ما تزيد، ورحت المستشفى اتعالجت. الشقة ولعت بالكامل، مفيش شيء موجود في الشقة، العفش كله اتحول لتراب. والغريب ان الجيران وسكان المنطقة بيقولوا ان النار مهما كانت عالية وقوية الا انها ما كانتش بتخرج برا الشقة نهائي. النار كانت محاوطة الشقة. بس انا مش فاهم ايه اللي بيحصل وايه السبب في كل ده، بس صوت الطبل لسه سامعه في ودني. الصوت مش بيفارقني، الصوت في عقلي. انا بتعالج عند دكتور نفسي، بحاول اخرج الصوت ده من عقلي، بس لسه مستمر ما بيخرجش. وكانت دي نهاية حكايتنا النهاردة. بشكر كل اللي وصل معايا في الفيديو لحد هنا، وبشكر كل الناس اللي بتدعم القناة دايما. متنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.